من فترة مش بعيدة قررت انزل العب باسكت مع نفسي عشان ما اتجننش من القعدة لوحدي، وبعدها قررت ان ليه ما ابداش العب باسكت بشكل بروفيشنال، يعني انزل اتمرن واظبط اكلي والفتنس والليلة دي كلها. ما كانش قرار منطقي وقتها لاني كبير على اني ارجع اتمرن واثبت نفسي وابعاد تانية للموضوع، فطبيعي ما كانش هيستقبل بجدية كافية. انا قررت الاعب فومانشي. فومانشي يا ابن اللذينه. بس انا واخد القرار وانا عارف انا مطلوب مني ايه عشان اوصل للي انا عايزه. لو ما وصلتش هكون مبسوط بالتجربه، بس لو وصلت هكون مبسوط بالتجربه والنتيجه. في الاول وفي الاخر محدش هيتاثر بالقرار ده غيري انا، والصراحه لغايه دلوقتي انا مستمتع بيه. وهنا دور الغلطه رقم 10 من 25 غلطه في 2025 اللي اتصلحت، وعشان كده بحكي لك القصه دي. اوقات كتير بتبقى عايز تعمل حاجات محدش تخيلها غيرك في دماغك انت، وده الطبيعي، بس اللي بيوقفك سواء انك تعملها او تكملها حتى هو ان مفيش فاليديشن، خصوصا لو انت شخص متردد ومعتمد في كل خطواتك انك تاخد راي اللي حواليك. بس من الاول اصلا انت ليه مستني الفاليديشن؟ عموما عشان تبقى عارف، يعني محدش المفروض يشجعك على حاجه مش مألوفه بالنسبه له او مش متخيلها زي ما انت متخيلها. الانسان هيفاليديت المنطقي او الاكثر شيوعا بالنسبه له، وهنروح بعيد ليه؟ زي اهلك، لو انت شغال جرافيك ديزاينر هم مش هيقتنعوا بحاجه زي دي، وهيبقوا شايفينك فاشل عشان لسه ما اشتغلتش في بنك بعد ما اتخرجت، لان هم مش فاهمين ايه اللي انت بتعمله ده. بس هيبداوا يشجعوك في القصه دي لو لقوا نتائج مقنعه بالنسبه لهم جايه منه، مش لو فهموا يعني ايه جرافيك ديزاين. فهمت؟